Bon، السلام عليكم، جمعة مباركة. الناس اللي جات اليوم ولقاتنا مسكرين يسامحونا بالبزاف parce que نظمنا الحانوت ونظمنا les prix. Bon، اليوم كاينه promotion خفيفة ظريفه. OK، lingettes تاع نيفيا، الناس اللي ما لحقتش عاودت دخلت منها، راهي 20 mille. الحاجة الاولى، اليوم عندنا كيت كات، كيت كات l'affaire تاع اليوم 3 ب25,000. شيكوري هذه كانت حتى 68,000 في supérette رازين، غدوة راهي super promotion 50 mille. عندنا chargeur تاع الاولاد، هذا يدير حتى 23 22، غدوة راه 16,500، 16,500. عندنا الشيبس هذا ماستر، هذا 100% nature، حاجة باهية ما شاء الله، يعني qualité. كانت الحبة ب12، دوكا راهم 4 ب20,000. عندنا نابوليتانو، هذه كان importation تاع الترك، حاجة باهية باهية، كاين ال quantité الله يبارك. كانت تدير حتى 165، راهي غدوة في supérette رازين 89 في la date le 22 افريل، le 22 افريل. عندنا كاكا بيجون، هذه ستار كانت 75 ألف، راهي 45 ألف، هذه راهي 45 ألف. عندنا جبنا لكم l'affaire تاع confiture ايفا sans sucre، هذا sans sucre وفيه les goûts، ها وهكذا وهكذا بتشينا. هذا كان يدير 58، 37، صحابين سكر sans sucre. ميشوكو عاود دخلت l'affaire تاع l'affaire 55، toujours لوتيس راه متوفر. الملح تاع الهيمالايا هذا راه متوفر في supérette رازين بسعر ثاني ما شاء الله. نوتيلا، نوتيلا راهي ما كانش في l'Algérie complet. في الشباب هذه الباهيه بزاف راهي متواجدة في supérette رازين بكمية نقولوا شبه قليله. Bon، dentifrice ثاني هذه toujours زاد عاود دخلت كوطا الاخرى 34، 3 ب100. الشيدار toujours 168، bon prix، احسن شيكور تاع الاسعار في ولاية برج بوعريريج. كاين des promotions normalement la semaine هذه ان شاء الله باذن الله، ويعطيكم الصحة وبارك الله فيكم على les commentaires اللي نستقبل فيهم بالبزاف. والله غير ولينا نحشمو، بارك الله فيكم بالبزاف، يعني الدعوة منوره. مرحبا بكم chez supérette راسين. OK، allez، bonne nuit.